السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرة صحتكم؟ كلشي بخير؟ عواشركم مبروكه، تدخل لكم الصحة والسلامة وطول العمر. المهم اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم الشباكيه. انا عاد كندير الشباكيه، الناس دارت الشباكيه شهر دابا ولا اكثر. المهم غادي ندير معكم الشباكيه بالطريقة اللي كنديرها ديما، اللي كنديرها انا بالطريقة ديالي ديما واللي كنخدم بها كل عام. غادي نديرها معكم دابا ان شاء الله. عندي هنايا force، عندي هنايا كيلو ونص ديال ال force، ها هو هنا من النوعية اللي مزيانه. عندي هنايا اللوز، ها هو عندي مسحوق مزيان باش ما يقطع لكمش العجينة كما شفتوا. ها هو انا كندير هنايا حداكم في القصعه. انا كنديرها في الصراحة كنديرها في الليل، انا غتشوفوا معايا كنديرها في الليل. كنبسبسها كما كيقولوا ولا كنرملها مزيان كلها بهاد المقادير اللي غندير دابا كلهم، وكنبيتها ولا غدا عاد كنخدمها. الصراحة كتجي واحد الشباكيه واعرة، كتجي زوينة. المهم هنا كيلو ونص ديال الطحين، درت فيه كاس ديال العنب عامر باللوز، وهنا جوج كيسان ديال الجنجلان. راه غير درتهم في الطبسيل هنا باش ندير جوج كيسان. هما عندي جوج كيسان مسحوقين مزيان، ضروري تسحقوا باش ما يقطعلكمش العجينة. جوج كيسان ديال العنبه ها هما فين راهو. الصراحة غير بالجنجلان كتجي واعرة بلا ما دير فيها حتى شي مقادير اخرى، كتجي الجنجلان داكشي. عندي هنايا هادي، عندي هنا حبه حلاوة معلقه كبيرة عامرة، انا غنغربلها واخا راه مسحوقه، ضروري ما تتغربل، كيبقاو فيها شي حبيبات كتقطع العجين. كما كتشوفوا الشباكيه خصك ديرها في الوقيته ديالها، ماشي ديرها بشهر وعاد تزيد تاكلها شهر ديال رمضان كله، كتجي شوية. انا ما كنبغي ديك الشباكيه ديال سميتو الصراحة، غير رمضان كنبغي ندير 15 يوم، عاوتاني واحد 15 يوم واحدة اخرى. نتوما شفتوا بحال كانت مسحوقه فيها الحبيبات صغيورين، عاوتاني بنادم يدير كمية واحدة اخرى ما كاينش مشكل. المهم كتاكل حاجة جديدة. هذه هنايا عندي النافع البلدي، هذا ها هو طحنته. عندي هنا معلقه ونص ديال النافع، انا كتعجبني فيها النافع الصراحة، واللي ما كيبغيش بزاف يديرها معلقه. ثم ضروري تغربلوه. شفتوا واخا كانت مسحوقه في الماكينة هكا كتصفيها، كتخلي شوية ديال. عندي هنا القرفه حتى هي راه مطحونه على اليد، ها نتوما شفتوا. عندي هنا جوج معالق، انا غادي ندير هنا تقريبا شي معلقه ونص حيت راها جديدة مطحونه على اليد، مبغيتش نكثر منها بزاف. معلقه ونص ديرو، ها هما هنا درت معلقه ونص هنايا حتى هي غنغربلها. الصراحة ملي كطحن الحاجة على يدك كتجي زوينة وفيها الريحة زوينة وصحية ومنقيه ومغسوله، ماشي بحال الحاجة ديال السوق. دابا راني سالت من هنا. عندي هنا هاد الزهر، هذا كيقولوا له نسيت سميتو ديك الزهر الحر، ديك الصغيور، ديك القرعة الصغيرة، الروح ديال الزهر. انا فكرت الصراحة كيجي في الشباكيه واعر هذا، راه ما كنديرش الاشهار، غير كنوريكم. كيجي في الشباكيه واعر، واحد جوج نقيطات، لا في الشباكيه ولا في السلو. انا الصراحة ما درتوش في السلو ملي صورت معكم، ما كانش عندي في الدار ما درتوش، ولكن كيجي واعر في الشباكيه ولا في السلو، كيجي كيحمق هذا. ديروا من هذا في الشباكيه. نتوما ما تكثرش منه بزاف، انا راني عارفه القياس، غادي ندير القياس. المهم واحد 3 ديال النقيطات ديروا هكا. عندي هنا كاس ديال العنبه عامر بزيت الزيتون وزيت المائدة نص نص. كان زيت الزيتون متوفر ديروا غير زيت الزيتون، كيجي فيها واعر. ها هو عامر زيت الزيتون، هو اللي كيعطيها ديك الهشاشه وكيعطيها واحد المذاق زوين، كيجي فيها زوين. هذا كاس ديال الزبدة ها هو عامر، الزبدة اللي متوفرة عندكم. ما ديروش هذيك الزبدة ديال الحلوة، ديك مانغارين ولا اش كيقولوا لها سميتو، انا ما كنديرهاش الصراحة، حتى الحلوة مابقيتش كنديرها بها. الا كاينه الزبدة ديال الصلاة النبي، شي زبدة زوينة هكا، ولا ديروها بحال هذيك ديال الحلوة، انا ما كنديرهاش. هنايا جوج معالق كبارين ديال الخل، ها هما جوج كبارين معالق عندي معبورين هنا جوج، غير الخل العادي ها هو اللي درتو. غادي ندير هنا شوية ديال الخرقوم، خرقوم البلدي مطحون على اليد، عاد طحنتو دابا قبيلة وجبتو ها هو. انا ما كنديرش لا الضمة ديال الزعفران ولا ما كاين لا الضمة ديال الزعفران والو، كذب لكم الكذب، راه ما كاينش ديك التقربيق. الا كاين الزعفران الحر ديروه، انا نقولها لكم، ما كاينش ما ديروش ديك الضمة الزعفران. انا ها هو كنشري عرق وكنطحنو، راني عاد طحنتو قبيلة على يدي وجبتو. ديروا هذا الخرقوم البلدي زوين، وكتعرفوا شنو كديروا في الشباكيه ديالكم، ما كاين لا الضمة ديال الزعفران ولا والو. المهم دابا كما شفتوا ها نتوما، ها غادي هادشي كله غادي نخلطو، غادي نبسبسو. نتوما تشوفوا معايا هنايا، هانتوما كما كتشوفوا ما غاديش ندير البيض وما غاديش ندير سميتو حتى الصباح ان شاء الله باذن الله. غادي نكمل معكم ديك الشباكيه. هذا الماء الزهر هذا والماء والبيض هما اللي ما غنديرهمش دابا حتى الصباح. هادشي كلشي انا درتو، نتوما شفتوا بعينيكم كلشي درتو. غادي نخلطها بيدي مزيان وغادي نخدمها حتى 20 دقيقة بحال هكا ولا 15 دقيقة، ما عنديش مشكل، عندي الوقت كنخدمها. الصراحة جربوها بهاد الطريقة هذه، كتجي واحد الشباكيه واعرة. هانتوما شفتوا غنبقى مستمرة بحال هكا، بحال هكا غنبقى مستمرة حتى غادي تشوفوا الطريقة كيف جات. غنبسبسها بحال هكا، نبقى نحكها بيدي بحال هكا حتى يدخل ديك الخليط كله وديك القوام اللي درت كله، وغادي نجمعها وغنوريكم كيف جات. المهم كما كتشوفوا دابا درت واحد شوية ديال الملح قبيلة، ما نسيت ما قلت لكمش، واحد قريصه ديال الملح كدير فيها. شوف العجينة تبارك الله كي ولات بديك المقادير اللي درت لها بديك القوام. شوف الدقيق كي ولا، راني تقريبا شي 20 دقيقة وانا كندلكو. شتي هانتوما باش تعرفوا راها ناجحة. هانتوما شوفوا باش ديروا لها بحال هكا. الصراحة جربوا هاد الطريقة اللي عطيتكم، والله العظيم الا واعرة. هذه هي الطريقة اللي كيخدموا بها شحال هذه مواتنا وجدودنا، والصراحة هي هذه. كيديروا لها بحال هكا وكيبيتوها والصباح عاد كيعجنوها، كتجيكم سهلة ما كتدلكها ما والو. في الصباح ان شاء الله هي كتعجن وصافي، وكتجيك الطريقة سهلة. كتلقاك صافي درت اللي عليك. شوفي كيف تبارك الله كي جاية، هانتوما كتشوفوها واحد الريحة فيها، والله الا تمنيتكم تكونوا حدايا وتشموا واحد الريحة ما نقول لكم. شو تبارك الله كي دايرة بالقوام، اللون ديالها ولا تبدل لها، شوفي ولا اللون وغزاله تبارك الله وصل النبي. المهم دابا غادي نجمعها ونغطيها بواحد البلاستيكه وغدا ان شاء الله نكمل معاكم. كما شفتوا حنا ولينا معاكم، كما خلطنا معاكم البارح الشباكيه ديالنا باتت تبارك الله. شو كيصبحات المقادير كلهم تجانسوا ولاو زوينين، واحد الريحة فيها ما نقول لكم شي. دابا شنو بقى لينا؟ البيض غادي نديروا لنا صفار البيض، غير صفار ما كنديرش البيض. واحد الخماره ها هي فين، وكاس ديال المزهر عامر وكاس ديال الماء. غادي ندير المزهر كله والماء غادي نشوف الا تخلطت جاني القوام هو هذاك صافي غادي نحبس، كان مازال خصني نزيد غادي نزيد. المهم كما شفتوا هي شفتوا فاش كتبات، شفتوا تبارك الله كي دايرة. لا ما غاديش نضرب فيها التماره في العجينة نهائيا، غادي غير نجمعها ونبدا ان شاء الله نشبكها ان شاء الله باذن الله. نتوما كما شفتوا غادي ندير هاد الخماره، نتوما بسم الله. هذه الخماره ديال 8 غرام، ها هي فين راها 8 غرام. انا ما كنديرش فيها الخميره ديال الخبز، الا بغيتو ديروها ديروها، ديروا واحد شوية غير واحد الراس ديال المعلقة صغيرة ديروها. انا ما كندير، كنت كندير الصراحة انا ديما كنديرها بالخميره البلدية، وهاد المرة ما وجدتهاش سبحان الله العظيم. والله الا دائما كنديرها بالخميره البلدية، كنديرها في الليل ولا غد اللي كنخدم بها. هو الصفار ديال البيض هنا نديرو هاد الصفار ديال البيض الصراحة ديرو كيدير لها واحد التعليكه زوينة بزاف، راه ما كيديرش الكشكوشه هذا الصفر الابيض هو اللي كيدير الكشكوشه بالزيت، راني مجربها انا. هادي كما شفتوا هذا المزهر هذا ديال غادي ندوز نجيبو نسيتو، ها هو هذا ديال بن عامري هو اللي زوين كنستعمل انا هذا. ودرت فيها الزهر الحر كما وريتكم البارح، درت فيها ديك الزهر الحر زوين الصراحة. دابا انا هذا غادي ندير كاس، بسم الله، غادي نكبو كله وغادي نخلطها هانتوما تشوفوا. وغادي ندير لها ديك شوية ديال الماء، غادي ندير شوية بشوية حيت كانت العجينة هذه كتبغي تكون قاصحة، ما كتبغيش تكون خفيفة، حيت الا درتوها شوية خفيفة راه ما غادي تعذبوا فيها، ماشي الصراحة غادي تعذبوا فيها، وحتى في الشبك ديالها كيجي شوية قاصح. هانتوما كما كتشوفوا نقدر ندخل ديك الكاس نقدر ما ندخلوش. المهم انا غادي نعجنها وغادي نولي معاكم. هانتوما كتشوفوا من بعد ما عجناها ها هي ما رتحت ما والو، هي عجنتها. كما قلت لكم انا، باش انا قلت لكم ديك سميتو ديال البارح في الليل، الصراحة كتسهل عليكم، ديروها في الليل كتجي واعره، لا في المذاق ولا في التعليكه ديالها ولا حتى في الخدمه. كتسهل لكم الماموريه في الخدمه، ما كتدلكوها ما والو، ما كضروش تماره. كيف ما درت معكم البارح في الليل. دابا انا عجنتها، انا غنقطعها دابا حداكم هنايا كما كتشوفوا، ما خليتها لا رتحت لا والو، غنقطعها بشوية نتوما كتشوفوا. ها نتوما شوفوا بحال اللي راني عاركاها بشي نص ساعة ولا هي غير سميتو ديال البارح، راه بحال اللي كتعجنوها. باش انا قلت ديروها في الليل كتجي الصراحة واعره. شوف كي جايه، شوف كي دايرة تبارك الله. حيدت شوية كتقطعوها كلها، ديروها على حسب. ها نتوما شوفوا شوف كي جاية. هذيك الصراحة ديك الخدمة هذيك شحال هذه وانا كنديرها، ديروها في الليل كتسهل عليكم الخدمه. كما قلت لكم كتجي بنينه كاع ديك المقادير كينسجموا بعضياتهم وكتجيو وكتسهل لكم حتى الخدمة، ما كتخليوهاش واحد المدة ترتاح ديال جوج السوايع عاوتاني تخليوها عاوتاني ترتاح ملي تصايبوها بحال هكا والعجينه تكون قاصحة كما قلت لكم، ضروري العجينة قاصحة. دابا انا قطعتها غادي نطلقها وغادي نحطها في القصعه واحد شوية ترتاح. بسم الله. هانتوما كما كتشوفوا ساهله، ما ديروا لها لا طحين لا والو، كتبان لكم هنا الا كتشوفوا في الكاميرا. نكحز لكم شوية هادي، ها ما ديروا لا طحين لا والو هنايا. هانتوما كتشوفوا ما كتلصقش. ها وكنخدم هي بالدلاك، راني ما كنديرش الماكينة باش نقول لكم راه عندي الماكينة، ولكن عطيناها للناس وخسروها لنا الصراحة. هي هادي جديدة جابوها لنا خاسرة وما فيهاش، الله يرحم الوالدين الصراحة كنقولها خاسرة، ردوها لك في الكرتونه خاسرة وحطيناها هكاك ما فيها لا خسرت ولا والو. دابا وليت كندير بيدي. هانتوما ملي كديروا ليها الطويات بحال هكا، بحال كديروا لها التوريق صافي. دابا ها هي هكا كما شفتوا، وغادي نحط هكا في القصعه واحد البلاستيكه، كدير واحد البلاستيكه بحال هكا كتحطوها تصايبي الكمية كلها. هانتوما كما كتشوفوا غادي نديرها كلها ونخليها ترتاح، ماشي بزاف غير واحد شوية وصافي. يا على ما نسالي هادشي ونخمل هاد ال potager وغادي نبدا ان شاء الله نشبك، وغادي تشوفوا التشبيكه ديالي ساهله راه ما صعيباش. هانتوما شوفوا ضروري ديروا لها الطويات كتجي مجهبه بحال اللي كديروا لها التوريق. هانتوما كلها كديروا لها وديروها في بلاستيك. غادي نكمل هاد العجينة هادي كلها وغنديرها في بلاستيكه، ومنين يبغي عاوتاني نطلق نشبك غادي نوريكم التشبيكه ديالي ان شاء الله. واحد ها جوج ها ثلاثة ها اربعة، انا كندير غير بشوية باش تشوفوا. الخمسة كتقطعوا عليها، هانتوما كتحيدوا، هانتوما انا غنوريكم هنا. هانتوما ها واحد ها جوج ها ثلاثة ها اربعة خمسة، كيكونوا خمسة هما باينين. ها واحد جوج ثلاثة اربعة خمسة، هكا كتكملي تستمري كلشي. هانتوما كديروا واحد ها جوج ها ثلاثة ها أربعة خمسة، كتقطعوا. هذه الصراحة كتجيكم سهلة، ما كتجيكمش واعرة في التشباك. انا نوريكم الطريقة ديال التشباك باش ما يجيكمش ما تصعبوش عليكم ديال الزو وحده وخلي وحده. انا كندير وحده وكنخلي وحده، ولكن غادي نوريكم كيف تشوفوها. هما دابا هنا خمسة، تهزي هذه الاولى غتجيبيها حتى لهذه التالية هنا. ها نتوما كتجي هذه فوقها وحده فوق وحده وحده فوق وحده، كتبقى وحده كما شفتوا. كديري لي عاوتاني هكا، صبروا هكا، وكديروا لها هكا، كتوقفوها هي كتصايب راسها. ها نتوما كما شفتوا كتحلي لها هاد الشبيكه. ها نتوما ودفعوا لها على هادو هكا. ها هي. حيدوا هادو شوية اللي جاكم غلاضين هكا، حيدوهم بالموس باش ما يبقاوش كبار. ها هي الوريضه ديالنا ساهله مهله. شفتوا كيف جات؟ انا نوريكم واحدة اخرى. ها نتوما ها هما كما قلنا خمسة هنايا، ها هي خمسة. كتهزي الاولى وتجيبيها على هادي، ها هي شتي كيبقاو جوج فوق جوج وحده فوق وحده. عاوتاني كتولي تهزيهم هكا، هادوك الجوج جوج كيجيو على ربعه، وهادي كتبقى على برا. هادي اللي كتبقى على برا هي اللي كتدخل الوسط. هانتوما غتشوفوا ها هما جوج كنحليهم بيديكم بحال هكا ولا بشي موس ولا، المهم هما كيتحلوا راسهم. ها هم هاديك اللي كانت بوحدها هي اللي كتجي بحال الوريضه في الوسط. ها نتوما شفتوا كيف كتجي؟ ها هما هادو جوج اللي كانوا فوق جوج، هادو فوق جوج، هاديك اللي بقات بوحدها هي اللي كتجي في الوسط. كتوركوا بحال هكا على الجناب باش ما كتحليكمش. وحيدوا هاد شوية هكا. وها هي الوريضه ديالنا كما شفتوا، كتستمروا كلها هكا وكتحطوها في واحد الصينية ديال الكاطو ولا في شي، المهم كديروا فوق شي طبله ولا كتستمروا حتى كتكملوا كاع التشبك كله. ونولي معكم عاوتاني ان شاء الله، وغادي تشوفوا الطريقة ديال القيل ديالي والزيت ان شاء الله. 2 3 4 5 6 كتقطع عليها، كل واحد كيدير الطريقة ديالو، كدير بحال هكا. هادو كيجيو ساهلين، كتحط جوج كيجيو جوج فوق جوج فوق جوج. هذا المبتدئين دابا كتجيهم ساهله عاوتاني، دير هكا ودير هكا، ها انت ما كتضربش تماره نهائيا. ها هي الشباكيه، شفتوا؟ ها هي، انا زدتكم واحدة اخرى. ها 1 2 3 4 5 6 قطع عليها. هذه بالنسبة للمبتدئات ساهله ليهم بزاف. هانتوما شفتوها 1 2 3 4 5 6، كتهزو هادي كتجيبوها حتى لهنا، ها هما كيجيو جوج فوق جوج، كل وحده كتجي فوق وحده ديالها. هانتوما غتوليو تهزو هادي وتحطوها هكا، ما توركم ولا حطوا. هانتوما انا حطها عاوتاني، هزو هكا وحطوا. فاش كديروا هكا راها كتحل راسها. هانتوما ها هي الشباكيه كي جاية، جبدوا كما بغيتو هكا وردوا هكا. ها شفتوا، حيدوا هاد هنايا باش ما يبقاوش غلاضين. هانتوما ها هي، شفتوا؟ هانتوما شوفوا كيف جات. انا غنزيدكم واحدة اخرى، غنقطعها العجينة. هانتوما ها 1 2 3 4 5 6، قطعوا عليها، ديروا بحال هكا، ولكن العجينة رقيقه. هانتوما كما كتشوفوا ديروا هكا، ها هما كيجيو كل وحده بوحده بلا ما كدير لهم انت. عاوتاني هز وهز هكا، هز ودير هكا. هانتوما كتجبديها ديريها، ها هي. ها الشباكيه اللي بانت لكم دابا بحال هادي هكا لصقت شوية، ديروا لها بالموس بحال هكا. هانتوما ها هي الوريضه ديال الشباكيه وساهله. هانتوما شفتوا، انا وريتكم كاع. نزيدكم وحده، 1 2 3 4 5 6، كتقطعوا عليها هكا كتسربيو حتى دغيا، ما كتبقاوش معطلين. يعني كما قلت لكم العجينة رقيقه راها كتبان من ال potager راه كيبان. هزو هكا، ها هما 6، هزي الاولى ديريها هكا، ها هما جايين مفروقين، ديري عاوتاني هكا، ديري هكا، ولا شوية بيديكم. هانتوما اللي تبان لكم شوية لاصقه، هي ما كتلصقش، ديريها في الزيت غتحل. هانتوما شفتوا، ها هي الشباكيه جاية، كلشي يديرها، الصغير يديرها والكبير يديرها. انا وريتكم كاع التشبك دابا كي داير. تبارك الله، جاية كتذوب في الفم. هانتوما كما كتشوفوا شي كيف جاية تبارك الله، كلها مجعبه، كلها كلها كلها. باش انا قلت لكم ديك الطريقة ديال ديروها بالليل وتخليوها للصباح، الصراحة كتجي ولا اروع، والله العظيم الا كتجي واعرة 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 واعرة. شوفي الشباكيه تبارك الله كيف جات غزاله مع السلام داكشي الرفيع. وواحد الحاجة غنقولها لكم، واحد السر حتى واحد ما قالها لكم، انا بعدا كنتفرج في القنوات ما عمر شفت واحد قالها لكم. هذوك اللي كيحلوا لكم الشباكيه، انا غادي نهز واحد الشباكيه وغنقول لكم شنو كاين. هانتوما شفتوا كيف دايرة ها الشباكيه هشيشه تبارك الله. شوفوا هذوك اللي كيديروا لكم ديك العسل هاكا وكتلقاها كتجبد بالعسل، هذيك راه العسل راه فيها الجليكوز. ضروري انا راني كنقول لكم الحاجة اللي راني تعلمتها وراني خدمت ال pâtisserie ات وشفت شنو كاين. كيديروا فيها العسل، كيديروا فيها ال nappage، ال nappage ما عرفت فين كان عندي هنا، ما عرفت فين مشى. كيديروا فيها ال nappage ملي كيديروا في العسل هذا، كيديروا ال nappage هذا ملي كيطيبوا العسل، الجليكوز، قول لي يا ربي اسمح لي، الجليكوز ماشي ال nappage راني تلفت. كيديروه في العسل 2 كيلو ديال العسل كيندار فيها الطاسه هذه، كتبقى العسل معسله حتى شهرين 3 شهور، كتبقى العسل لاصقه فيها ما كطيحش نهائيا. هذا هو السر اللي قلت لكم، انا قلت لكم دابا ما خبيتوش عليكم اللي كاين، كنقولوا كاع الشيء اللي كنحط لكم في القنوات ديالي، والله العظيم داكشي اللي كنقرا وكنعرفو كنقول لكم، ما كاينش الكذوب ولا سميتو. وبزاف الناس ما كيقولوش الحقيقة شنو كاين. انا قلت لكم الجليكوز كيديروه في العسل باش كتبقى معسله ومزيانه. هانتوما كما شفتوا تبارك الله، ها هما اش كي دايرة وغزاله في المذاق ولا في كل شيء. وشكرا على المتابعة ديالكم، الله يخطيكم الله يحفظكم، وما تنساوش ال like، وما تنساوش الاشتراك في القناة، وما تنساوش تشغيل الجرس توصل لكم الجديد. وقولوا لنا في الكومنتات شنو الحاجة اللي زوينة وشنو الحاجة اللي خايبة، شنو الحاجة اللي عجباتكم وشنو اللي ما عجباتكمش. وكنتمنى تشجعونا الله يحفظكم باش نزيدوا لقدام شوية وتطلعوا لنا القناة ديالنا بكم ان شاء الله. الله يحفظكم الله يسهل لكم. شكرا والله يخطيكم.